جايين برنامج عظيمة يا مصر، وزارة طيبين هيتفرجوا عليا وانا ماشي كده. خلاص كفاية عظيمة يا مصر. كله اقطع فيه. داخل على الاسانسير، داخل على الاسانسير. اهو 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 اهو. اقطع انا بقى. ظبط نفسك في المراية وبتاع عشان ايه برضه. جايه لك انت. تعالى يلا. انا جايه. انت وراك انا رحت فين يا بنتي؟ خبر اسود. خبر اسود على الدخل. عماد متعب واقف في الاسانسير. بقول لك ده رجع في التليفون على طول. الو. ما تنورش ليه؟ يا جدعان مش كده بقى. ايه وبعدين بقى ايه ده بقى القرف ده؟ يا جدعان مش كده، يا جدعان مش كده. بيت ام دي حاجه يا اخي. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده الحاجات دي؟ ده نهار اسود ومنيل. ايه ده ايه ده ايه ده المسائل دي مين اللي جايلها انا دي؟ يا جدعان وبعدين الو. اوه وبعدين لا ما ينفعش كده. وبعدين يا جدعان اوه ايه ده انا فيه ده بقى؟ ايه ده ايه ده يا جدعان ده؟ وبعدين يا جدعان مش كده، ده نهار اسود ومنيل. لا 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 لا. ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده يا جدعان اللي هنا؟ ايه ده اللي انا جيت فيه ده؟ ايه ده؟ الله انا اتخنقت الو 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 يخرب بيتك يا علي. الو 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 وبعدين بقى وبعدين الله يعني اخرتها ايه بقى؟ يعني مش معقول كده. الو ايوه انا يا استاذ انا مش معقول كده. ايه انا فين انا دلوقتي؟ مين يا بيه؟ انا عبد الله مش معقول. انا مش عارف ايه الاصول وايه الحاجات دي يا استاذ. الو انا جيت فين يخرب بيتك يا عبد الله. الو ايوه يا بيه انا صيام اهو. يا عم السنة ايه؟ انا بقدر في سود واحدة. وبعدين يا جدعان السود يا بيه. وبعدين مش كده. الله يعني وبعدين يعني الله يا جدعان وبعدين ده يعني الكلام ده مش معقول. وبعدين ده يا جدعان بس مش عايز اضحك. الو ايوه بيه بتزعق ليه؟ يا عم يخرب بيت دي اسد يا ولاد الكلب يا جدعان انت هنا ولاد الكلب. الو ايوه بيه يا استاذ العظيم اسد خليك معايا يا بيه، خليك معايا. خليك معايا انت يعني مش معقول يا جدعان. لحظه مطافي وبعدين بقى يعني مطافي. الو مطافي معايا. ايه ده؟ ايوه سامعك في مشكله. الو الدور الثالث فتح. الو الدور الثالث فتح. في حد طلع تقريبا عند الاسد. الدور الثالث فتح. وبعدين بقى يعني
يا بيه لا يا بيه طلع الاسانسير طلع الدور الثالث فتح فيه اسد فوق. هو هيدوس. ايوه في اسد سايب بيقول هيدوس على الدور الكام. يعني ما اعرفش جوه. طب دوس على 2. مكتوب 2. دوس على 2. دوس على دوس. طب طيب يا جماعه بالراحه يا جماعه الراجل قدامي. طب لحظه واحده لف الدور طب يا فندم هوصل حضرتك لف لحظه يا ولاد الكلب. ايه ده؟ الو. ايوه يا سيدي. قدام حضرتك اهو دلوقتي ولا الباب اتقفل؟ الباب طب اتقفل. خليك هادي خالص ما تعليش صوتك يا بيه لو سمحت ما تعليش صوتك. اعلي صوتك. ما تعليش صوتك يا بيه لان يظهر المدرب مش موجود. ما تعليش صوتك. اهدى لحظه. انا تعبت. ايوه بيه اهدى بس يا بيه انا بسحبك يدوي. انا خلصت. يا جماعه المطافي معايا يا جماعه اسحبوه يدوي. ما تعليش صوتك يا بيه. لف اديله ظهرك يا بيه. حضرتك اديله ظهرك لو هو قدامك. لا خلاص انا كده. طب لحظه انا تعبت. بس عادي. طب اوكي طب يا عم انا خلاص. يا فندم ما تعليش صوتك يا فندم. وبعدين بقى يا عم. طب ما تعليش صوتك ارجوك ساعدني يا بيه ارجوك. بس يا لحظه واحده مطاف لحظه يا بيه احنا بنساعدك يا بيه لو سمحت اهدى خالص. انا تعبت يا بيه انا هسحبك حاضر بس اهدى لو سمحت توطي صوتك ارجوك ابوس ايدك. لا في نزيل طلع غلط يا جماعه في التاني. طب لا يا عمي خلص طب لحظه اديله لف معاه هو قدام حاضر. طب بص بناحيه ما تبصلوش. بص الناحيه الثانيه يا عم خلصت والنبي لا ما تنرفزوش ارجوك. طب ايه اقعد ارفض يا بيه ارفض كده انزل على لا بالراحه يا بيه ارجوك ساعدني. خلاص. هو مين اللي قدامك؟ يا عم اسد يا خرابي. يا عم انا طب لحظه طب ايه طب قول يا مخالف قول يا مخالف كده. ايه المخالف دي؟ قول يا مخالف هي واقفه في الطرق. قول يا مخالف معرفوش. لا دي بتاعت الشاي. قول يا مخالف بس عشان عايز اعرف جالها ولا لسه ما قول يا مخالف. ام خالد خلصني ارجوك. الباب بيتقفل قدام. ايوه بس طب استنى خليك معايا يا مطافي خليك معايا. قول يا سوسته علي صوتك. فتح تاني يا عم اتفتح الباب. انت ما اتحركتش. خلصني. قول يا سوسته تاني. قول يا سوسته يا سوسته. لا الاسد التاني ساب. انا تعبت بقى. قول يا سوسته انا تعبت خلاص. قفل عندك يا عم فتح تاني. قفل عندك فتح تاني. طب يا سوسته قول يا سوسته. وايه ده القرف ده؟ الو وبعدين بقى الو الله وبعدين فظيعة. ده انا دخت يا عم كده يا راجل.